وما عمري فهمت هذاك الاحساس حتى كبرت عاد فهمت بلي هو واحد الاحساس كيجمع ما بين الفرحة والخوف في نفس الوقت. الله يسلمك. فين كاين الدراري ولا مازال؟ مازال ما جاوش. عندي واحد الساعة ديال الخدمة، هما الصوارت عندك. صافي عطيني ندخل نسخن la matériel. صافي. يلا. وفهمت باللي هذاك هو الانفعال الأول ما بيني وما بين الموسيقى. والفنان كيحس براسو يقدر يسمح في الموسيقى غدا ولا بعد غدا، حيت كاين بزاف ديال المشاكل. هو عارف بانه الا سمح في الموسيقى غادي يكون عايش في حياته ديما معذب، حيت النفسية ديالو ما عمرها غادي تكون متوازنة الا بعد على الموسيقى. ديما كيكون عنده le risque الا بعد على الموسيقى اللي هي جزء من الذات ديالو غادي يكون مريض من بعد. داكشي علاش ما كيبغيش يسمح فيها، غير باش يبقى متوازن نفسيا، حيت هذا هو الفنان. ما عنديش congé، كنجلس انا غير في الاعياد، وفي نفس الوقت النهار كيكون فيه خدمة بزاف وخصني نريبيتي مع الدراري 2 fois par semaine. كتكون عيان وكتجي لل répét، خاصك تلعب الموسيقى وكتطلع sur scène وكتلعب للجمهور. السلام ورحمة الله. خويا فيك واحد الجدران د الحرشه. ايه. طاس الدرايب. واخا. شحال كيدير هاد ال palmier؟ ال palmier دايرة 2 دراهم. واخا عطيني معاك شي واحد. ال palmier والحرشه وطاس الدرايب. فحالي كاع الفنانين اللي كاينين في العالم، ما كرهتش نكون الحرفة ديالي انا هي musicien artiste. ونكون كنمارس المهنة ديال الفن. شكرا. باش نزيد نعطي في المهنة ديال الفن. واحد اللقطة ديال ذاك القطعة وتنلصقوا ال syncope، راه كاين اللي ما كيديرش ديال ال syncope، كاين فينا اللي كنلحقوا على l'ensemble، كنصدقوا ما قاطعينش مزيان. نحاول نفهموا. ديالو ما كنبينوش. الاخرانية قبل. تنغطيو على داك باش نخويو قبل منا. باش تبان لهم حيت. واش مليت؟ اش غنقول لك، هذيك زعما احسن وقيته دوزتها في حياتي هي مع واش منعيت. الله، كنا كنتمناو زعما نمشيو بعيد وهذا ساعة ما كتبش. انا ما تخليتش عليها، هي جات هكاك، ما عندك ما دير، عندك مسؤولية، عندك. انا عمري نتخلى عليها الموسيقى، ما عمري نتخلى عليها. نقدر نديرو الا كانت غادي تعطيني واحد المردوديه مادية ونعيش tranquille، ولكن من ما تعطينيش ما يمكنش، راه بحال اللي كتنتحر. ايوا هذاك ال groupe اللي انت engagé معاه فاش غادي يولي تيلعب بزاف، عنده les dates بزاف، راه غادي تبرزط، راه غادي ما غاديش سميتو، وغادي تشوف ديك الساعة تقول شنو اللي دايما ليا، واش هادو ولا هادو، غادي تختار الخدمة بطبيعة الحال، لحقاش هي اللي غدوم. اما ال groupe ما في هاد البلاد هادي راه ما اصلا ما عندك لا تغطيه صحية، ما عندك والو، ها غادي وكتطلع في la scène، شكون اللي غادي يوقف معاك الا وقعتك شي حاجة ولا لا؟ وكاين اللي عنده الخاطر يقدر يضحي، كاين اللي مضحي باقي كمال، باقي واش مين راه باقيين تيلعبوا. ايوا برافو عليهم زعما. انا فاش كنمشي كنحضر لهم les répét وهذا، شحال من مرة كتبقى تشدني البكيه، كتشدني ديك الساعة وما كان فهمتي، كنشوف داك هذا ما، ولكن ما ديما ندير. انا الموسيقى كون عطاتني نديرها غير هي بوحدها، لحقاش عزيزه عليا بزاف. بطبيعة الحال حلم، هي حلم بالنسبة لي، انا راه حلم نكون كندير غير الموسيقى بوحدها، ولكن ما في هاد البلاد هادي ما يمكنش. لحقاش فاش غادي يضيع حتى واحد ما غادي يعقل عليه بعدا، حتى واحد ما يعقل عليه. وال artiste ديما في الاخر فاش كيضيع كيبان بحال الحمق، وكيبقاو يقولوا عليه حمق، ولكن انت خاصك تشوف راسك، خاصك تلقى باش تعيش. مع الدراري حاجة اخرى وبوحدك حاجة اخرى. بالنسبة لي انا ك percussion يمكنليش نلعب بوحدي، ما يمكنليش. نقدر نلعب بوحدي ب les congas ولا هادي. ولكن ما نطربش راسي بزاف، خصني نلعب، انا خصني نلعب ب concasse، نتصنت la basse، نتصنت ال batterie، ونتصنت ال chanteur، ونغني مع ال chanteur، تحس بواحد الاحساس زوين. اما بوحدك تنحس بواحد القنطه وتنبقى نلعب شوية وتنوض صافي، ما تنكملش. مابقاش عندي الوقت دابا باش نلعب موسيقى ولا هادي، واش صافي دابا تونكاجيت مع ال client ديالي، عندي الخدمة ديالي صافي، لا جا البركة. بقات الموسيقى اصلا ما تفكرش طرف الخبز. ما نرجع لا في حاجة ولا في الموسيقى، الموسيقى صافي تخليت عليها، صافي كيتيت، صافي حبست في خطره. هو الوقت والظروف، الوقت والظروف وتماره ومعيون السبان، وتبقى نسمعوا رواحنا ما تنخرجوش ولا تنتحكموا من داخل. ماشي تسافر به ولا الله اعلم. شي نهار تسافر على راسك. هادشي ديال حاجة كتكون مسوديه مفاتيح. الموضوع عندك مسودي كله. كله اصاحبي. وسير اصاحبي، سير. اخرج اخرج. البركة. اخرج. صافي. سير. خليفة على الله. خرجت معاك باكيطه مع 10 دقايق. الدولة متاخرة في هذا الشيء هذا، عندنا بزاف ديال المشاكل خصها تحلى عاد توصل للموسيقى. واش فهمتي؟ الدولة ما عندهاش، ما مسبقاش كاع les musiciens des jeunes اللي طالعين ولا هادي. مازال عندنا المشكل ديال التعليم، عندنا مشكل ديال الرشوة، عندنا مشاكل بزاف. عاد نشوفوا ال musiciens. مشكل. انا براسي انا في هذا المحل هذا راه ديال الجيران، دير لهم مشكل، دير لهم حبوبه. انا في هذا المحل هذا بغاو يحيدوني اصلا. انا تندير مع الجيران شوية زوين، بغاو ميكل عليا وصافي. تا ال domaine تا هو راه فن. شي ال domaine تا هو راه فن. فاش نصايب شي باب هادي راه تيعجبني الحال، تيجيو الناس بقى يقولوا الله يعطيك الصحة راه صايبتي باب زوين. تضرب في حديده تبقى تسمع شي نوطه بشكل، خصوصا واحد فاش تكون musicien وتبقى يسمع، لا تبقى تفكر الموسيقى ديالك sur scène، les cloches والروينه والتبشعير والتخربيش والتيش، راك عارف. اسمع هادي راه نوطه، هادي راه فيها اسمها الضو، هادي راه الضو طلعت من الارض. الموسيقى ديالي هي هادي، ها انتم شوفوها في المحل ديالي وفي دارنا، هذه الموسيقى. خصوصا في ظل بزاف د المشاكل اللي ماشي كنعيشهم غير انا بوحدي، راه كيعيشوهم كاع les membres ديال واش منيت، يعني باش نبقاو مجموعين واحد المدة طويلة وغادي نكبروا وغادي نديروا الدراري، وخصنا ديما نخدموا، وخصنا ما عندناش غير الموسيقى، عندنا بزاف ديال الامور. كيولي هذا الهدف صعيب شوية، كيولي بعيد المدى، كيولي حلم شبه مستحيل. ما كرهتش في الصراحة انا نحققه، ولكن ما حدني انا عايش غادي نحققه ان شاء الله وقت ما، واخا ندير حتى 60 عام، ندير 70 عام، المهم غادي نحقق هذا الهدف. ما حدني عايش غادي نحاول دائما نحققه. قولها بصوت عالي يا الدنيا قولها بصوت عالي يا الدنيا راح اللي كان طاح الميزان ديبك ترسيحو وفجيحو لحمها مصار يبكي مع اللي في السما نافر هربان الحروب في كل لحظة الحقرة والطغيان طبيعة صبحت تشكي همومها البحر يصبح زفان على شقوق باتي لا دوق بأي زمن الغابة تهدر تحكي على السبع المحقور خايف نشان والقرد راسه مرفوع مرفوع الشان يوم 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 الميزان راه طاح يا ناس. شكرا.